יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. إن بين وعد بلفور ووعد طرام قرن من الزمان، إنه قرن الشيطان، وهل القرن إلا 100 سنة؟ وقد أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها، رواه أبو داود. وقد ثبت وصح إلى الإمام أحمد بن حنبل يقول: يروى في الحديث عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله يمن على أهل دينه في رأس كل 100 سنة برجل من أهل بيتي يبين لهم أمر دينهم. وقال السبكي في الطبقات، وهذا ثابت عن الإمام أحمد. فنحن اليوم ننتظر على رأس القرن زوال الإفساد الثاني لبني إسرائيل على يد رجل من آل بيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ومعه رجال أولو بأس شديد، من قال الله فيهم: فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. ومعنى ذلك: فإذا جاء وعد الآخرة من إفسادكم الثاني سنبعث عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد مثل العباد الذين بعثناهم عليكم في المرة الأولى، وسوف يدخلون المسجد كما دخلوه أول مرة وسيسيئون وجوهكم، والإساءة تكون بالخزي في الدنيا. نقل الطبراني في تفسيره وابن كثير والقرطبي عند قوله تعالى: لهم في الدنيا خزي. قال السدي: فإنهم إذا قام المهدي وفتحت القسطنطينية قتلهم، فذلك الخزي. ولقد جاء في كتب اليهود السابقة ذكر تملكهم لفلسطين، وأن هلاكهم على يد المهدي المنتظر عند إفسادهم وعلوهم الأخير. جاء في سفر التثنية الإصحاح 4 والخطاب لليهود: إذا كثرت ذريتكم وعمرتم الأرض وعلوتم العلو الأخير وتعاظمت خطاياكم وحاولتم إغاظة الرب، فإني أشهد عليكم هذه السماء وأشهد عليكم هذه الأرض التي تعبرون إليها إلى نهر الأردن، يقصد فلسطين، لعلكم تملكونها. إنكم لن تعيشوا طويلا بل سوف تهلكون وبيد الفتى المنتظر. يقول خالد الراشد: فك الله أسره من سجون آل سعود. سبحان الله، وبنفس النعت الفتى المنتظر، وأقول ونحن نسميه المهدي المنتظر. ثم تأمل في قوله: وعلوتم العلو الأخير. قال سبحانه في القرآن: ولتعلن علوا كبيرا. ثم قال: فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم. وأما البشارة التوراتية: إنكم لن تعيشوا طويلا، أي أن إسرائيل ستنتهي قريبا. إن زوال الإفساد الثاني لبني إسرائيل قريبا سيكون على يد المجدد القادم الإمام المهدي عليه السلام، الذي سيهلكهم عند نهر الأردن. وما أشبه هذا النص بحديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لتقاتلن المشركين حتى يقاتل بقيتكم الدجال على نهر الأردن، أنتم شرقيه وهم غربيه،
رواه الطبراني والبزار.